شئت ام ابيت عزيزي المشاهد، الا تكون مبولحي باش تشد tir كيما هذا في la surface في ال carré 18. بي اي شيكور مازال يدوني خوتي، مازال يدوني. هذيك هذه contre ال CSC ليك بي اي، اقسم بالله البالو تلصق له في يديه direct. يا على بالك كون هذاك joueur كيما مبولحي يعطيك confiance كبيرة بزاف لل défense تاعك. هذيك هذه contre رويسات je pense، جاوبونا عليه في les commentaires اذا مانيش غلط في l'équipe. بي اوه لطيف، عيطوا له عيطوا له التربص تاع اكتوبر contre اوغندا بي شيكور تاع بصح. وحنا مازال نلعبوا من الفرفيش. الكسندر اوكيجا، الكسندر قندوز، ماندريو، رب العالي. بي اي هذا تقول عندي 36 ans هذا اليك اليك ما عندهاش problème يشد لك البالون داخل carré 18 على برا من ال centre، balle arrêtée، faute، corner، penalty، يخرج لك clean sheet normal. مبولحي انا نحير في مبولحي كيفاش مسكين كمل carrière تاعه هكا، مسكين يلعب في السعودية ويلعب في الدوري الاذربيجاني. ما على باليش، normalement في هذيك coupe du monde اللي متعنا فيها اللي ما نساوهاش jamais حنا كشعب جزائري، normalement يسني مع la Juve. واللي عنده خلاف ولا اعتراض على الهضرة اللي هضر على مبولحي يجينا في les commentaires، وما تنساش دير معاك abonner مادام كملت معايا la vidéo حتى التالي. السلام عليكم.